السلام عليكم، تحياتي، سعد لي اوقاتكم اصدقائي الحلوين، اهلا وسهلا فيكم، عيلتي اسرتي. شكرا على تعليقاتكم الحلوة واطراءاتكم المفيدة والقيمة. وبدي اقول لكم ان شاء الله يا رب هيك كلياتكم بتشوفوا قناتكم باعلى الاماكن. تابعوني وشوفوا فائزة وين اليوم كان مشواري، واهلا وسهلا فيكم. عندك هاي الكندر. طبعا نقول نحن انه اللي بيميزكم بوزة ومية انه في عندكم نكهات يعني جدا مختلفة وجدا لذيذة وطيبة وفي تركيز عالي. بالاضافة يعني هيك انا المواد اللي موجودة المواد، هو نحكي عن المواد extra وليس كلاسيك مثل ما موجود في السوق. هو هذا اللي نحن بدنا نحكي عليه، المواد بتستعملوا المواد ال extra. extra اعلى نوع. نعم تفضل نقول هون هلا الشوكولا هاي. هلا عندك هون الكه مارشميلو، بتجي فيها قطع مارشميلو كثير ظريفة. نعم. عندك الكيوي. الكيوي. هاي الشوكولا mix. الشوكولا mix. عندك الفراوله. الفراوله. عندك الليمون. كراميل موجود. عندك نكهة كثير ظريفة وانا كثير بحبها، البولو. عندك التبريكانا بس هي خالصة. معلش. توت. توت. بالاضافة للبطيخ. للبطيخ. عندك نكهة جديدة منزلينها يلي هي، يا سلام على العنب، وشو هاللون هيدا؟ بدك تدوق. تفضل. يا سلام، شي ناهي. ما شاء الله والصلاة على النبي يا نور النبي. عندك حليب مكسرات، عندك حليب كاجو، حليب لوز، في عندك كثير اصناف متوفرة عندنا، بالاضافة للعربي. لفت العربي عندي اياها extra وليس كلاسيك. هاي البوظة العربية extra. هاي البوظة اللي من زمان ما داينها ليك. نقول بالنسبة للمناسبات، انتم عند استعداد تام مستعدين لكافة تغطية جميع المناسبات، بالإضافة جميع الأفراح. الحفلات. نعم، بالإضافة لتخديم الحفلات. تخديم الحفلات عندكم كادر كامل، من كيك لآيس كريم لكرواسان لميني ساندويتش. نعم. كثير امور نحن بنقدر نخدمها. عندك السواريات. تفضل. يعني الخيارات بالنسبة للمناسبات. المناسبات كثير أنا بقدم لك خيارات، أنا بقدم لك بالنسبة للكيك. كيك. بالنسبة أنا بقدم لك أي شيء موجود فيه آيس كريم، بوزة غزلة. نعم. سواريات هلا بقدم لك إياهم، عربي، كاسيتا. نعم. Swiss roll. كاسيتا طلع لنا قطعة. هلا بطلع لك قطعة كاسيتا. هلا هاي Swiss roll بتجي كاسيتا بس مغطسة الشوكولا. هي قطعة كثير مدللة. ايه مغطسة بالشوكولا. نعم كثير عم يرغبوها اليوم للحفلات. هو عم مغلفة. نعم. تمام. ايه هي قطعة الكاسيتا اليوم. يا سلام، شيء راقي. نعم طبعا طريقة التقديم غير هيك. طبعا ندفع نحن والشخص اللي عنده حفلة ومناسبة كيف بده يقدم. بالبيت كانت عم بتقرا الشكسبير، بالبيت كانت عم بتقرا الشكسبير والطقس شوب ولابسين فري وقصير. بالبيت كانت عم بتقرا الشكسبير والطقس شوب ولابسين مفري وقصير. هي كريب. كريب نوتيلا. نوتيلا الشوكولا نوتيلا. دقيت بابها دقة أنعم الحرير، فتحت بابها وظن شجرتها أم سمير. يا سلام. شغلنا ليس تجاري نهائي. لا مبين شيء. قالت لي اشتاق يا ابن الامير، قلت لها هيمان عالجسم النظير بقميص النوم.